بيان صادر عن رئاسة المجلس التشريعي بمناسبة مرور 10 سنوات على الحصار. 10 أعوام مرت على انتخابات يناير 2006، ومنذ اللحظة الأولى وبعد إعلان نتائج الانتخابات وفوز حركة حماس بأغلبية مقاعد المجلس التشريعي بنسبة 60%، أعلنت الرباعية الدولية عدم اعترافها بنتائج الانتخابات، إلا إذا اعترفت حماس بالكيان الصهيوني ونبذت المقاومة واعترفت بالاتفاقيات المجحفة الموقعة بين منظمة التحرير الفلسطينية والكيان الصهيوني. واستمرت المؤامرة الرامية إلى الانقلاب على نتائج الانتخابات ووأد الديمقراطية، وفي القلب منها التجربة البرلمانية الرائدة. فقام الاحتلال في يونيو 2006 بحملة اختطاف واسعة بحق نواب الشرعية الفلسطينية شملت أكثر من 40 نائباً، وعلى رأسهم الدكتور عزيز الدويك، وفرضت أحكاماً متفاوتة عليهم. كما شن الاحتلال الصهيوني 3 حروب من أجل تركيع الشعب الفلسطيني كي يتخلى عن ثوابته وحقه في نيل حقوقه، وفرض حصاراً وإغلاقاً كاملين معاقباً الشعب الفلسطيني لأنه اختار الديمقراطية في أنزه صورها. فقد تعددت مظاهر الحصار التي طالت مختلف أوجه الحياة في قطاع غزة، وأحالت حياة الناس إلى جحيم لا يطاق. فلماذا يغلق معبر رفح أمام المرضى والطلاب وأصحاب الإقامات والحالات الإنسانية، إذ لم يفتح المعبر طوال عام 2015 إلا 24 يوم متفرقة، وهناك 25,200 مسجل للسفر بأمس الحاجة للسفر؟ ولماذا لن يتم إعادة الإعمار لعشرات الآلاف من البيوت التي دمرها الاحتلال في غزة؟ ولماذا يتم فرض الحصار على الدواء وتعمد إبقائه في حالة نقص دائمة، مما يعرض المرضى للخطر الدائم، حيث بلغت نسبة العجز في الأدوية بوزارة الصحة 35% من الأدوية، وأصبح رصيدها 0. أما خلق الأزمات تلو الأزمات في وجه شعبنا الفلسطيني في قطاع غزة فحدث ولا حرج، وفي مقدمتها أزمات الكهرباء والغاز والإسمنت وغيرها من المواد والاحتياجات الأساسية. ولماذا يحرم الموظفون وعددهم 40,000 الذين يقفون على رأس عملهم من رواتبهم في ظل الظروف الاقتصادية والمعيشية الصعبة التي يعيشها شعبنا؟ ولا زال يعاني قطاع غزة والخريجون من انعدام فرص العمل، حيث بلغت نسبة البطالة 43% ونسبة الفقر 40%. ومن هنا فإننا نناشد الجامعة العربية التي اتخذت قرار فك الحصار عن غزة عام 2009 أن توفي بقرارها، ونناشد منظمة التعاون الإسلامي والقادة العرب والبرلمانات العربية والإسلامية والدولية والمنظمات الأممية والدولية بتحمل مسؤولياتهم تجاه الأوضاع الصعبة التي يعيشها أهلنا في قطاع غزة بفعل الحصار الذي يخالف كل القوانين الدولية والإنسانية، ويشكل جريمة حرب وجريمة إبادة وجريمة ضد الإنسانية وفق كل المقاييس والمعايير القانونية والأخلاقية والإنسانية. ونطالبهم جميعا بفك الحصار عن قطاع غزة، كما نطالب أشقاءنا المصريين بالإسراع بفتح معبر رفح للأشخاص والبضائع
والكف عن إغراق غزة بمياه البحر. وعليه فإننا وفي ظل شدة وطأة الحصار وفي ظل الظروف الخانقة والمعاناة الكبرى التي يكابدها شعبنا نؤكد لشعبنا أننا ذهبنا للانتخابات إن ذهابنا للانتخابات جاء على أساس توحيد الجهد الفلسطيني في إطار السلطة والمنظمة لمواجهة الاحتلال وليس الخضوع لشروطه، كما كان الهدف إعادة تشكيل النظام السياسي الفلسطيني على أساس الشراكة الكاملة في التضحية وفي صنع القرار. لذا فإننا ندعو الجميع لدخول حصن الشراكة الوطنية من بوابتها الحقيقية، ألا وهي الاتفاق على قضايا الإجماع الوطني وتحديد المحرمات الوطنية التي يمنع تجاوزها حتى نمارس العمل الوطني والسياسي على بصيرة واستناد إلى مرجعيات معرفية وفكرية ووطنية واضحة. وفي ظل هذه الظروف الصعبة التي تحيط بنا في المنطقة وسط المتغيرات الدولية، وبالنظر إلى تعاظم انتفاضة القدس المجيدة وما يقدمه شعبنا من تضحيات لإفشال المخططات الصهيونية في القدس، فإننا ندعو إلى وحدة شعبنا ونطالب حركتي فتح وحماس على وجه الخصوص بتحمل مسؤولياتهم التاريخية والوطنية والإنسانية وإعادة اللحمة للشعب الفلسطيني، ونبارك باسم شعبنا اجتماعهم المرتقب في الدوحة، ونعلن باسم شعبنا عن مبادرة وطنية حقيقية للانطلاق نحو آفاق مستقبل واعد على أساس المبادرة التالية: أولاً، الإسراع في التئام الإطار القيادي المؤقت لمنظمة التحرير الفلسطينية بحضور الجميع للاتفاق على وضع استراتيجية وطنية لمواجهة كافة التحديات وتنفيذ ما تم الاتفاق عليه. ثانياً، تشكيل حكومة وحدة وطنية من كافة الفصائل الفلسطينية تطلع بكافة الالتزامات الملقاة على عاتقها في الضفة وغزة. ثالثاً، التأكيد على انعقاد المجلس التشريعي فور تشكيل الحكومة للاجتماع وإعطاء الحكومة الثقة للتمكن من مساندتها والرقابة عليها وتصويب سلوكها. رابعاً، الإعلان عن موعد محدد لإجراء الانتخابات التشريعية والرئاسية وانتخابات المجلس الوطني، والتوافق على قانون انتخابي بشأن المجلس الوطني الفلسطيني. خامساً، العمل الفوري على المصالحة المجتمعية وجبر الضرر الاجتماعي الناتج عن سنوات الانقسام وإشاعة أجواء الحرية والديمقراطية وسيادة القانون ونبذ العنف الداخلي واعتماد أسلوب الحوار البناء للتغلب على كافة الصعاب. سادساً، وضع برنامج سياسي يقوم على القواسم المشتركة، ويفضل في هذا الإطار تفعيل وثيقة الوفاق الوطني. وأخيراً، فإننا ندعو الكل الفلسطيني لبذل الجهد واستفراغ الوسع من أجل دعم انتفاضة القدس وتعزيز صمود أهلنا في القدس والضفة الغربية وأراضي 48 في مواجهة الاحتلال الصهيوني. وسيظل دعم انتفاضة القدس على رأس سلم أولويات المجلس التشريعي حتى ينال شعبنا الفلسطيني حريته وتتحرر أرضه ومقدساته من دنس الاحتلال الغاشم.
تحية لأبناء شعبنا في غزة والضفة والقدس وأراضي 48. تحية لأسرانا البواسل في سجون الاحتلال، والشفاء العاجل لجرحانا الجرحى. تحية إلى الصحفي الأسير الفدائي محمد القيق المضرب عن الطعام منذ 70 يوما في سجون الاحتلال، ونحمل الاحتلال الصهيوني المسؤولية الكاملة عن حياته ونطالبهم بالإفراج الفوري عنه.